يقسم المؤرخون العرب إلى 3 أقسام بحسب السلالات التي ينحدرون منها: العرب البائدة، والعرب العاربة، والعرب المستعربة. العرب البائدة هم العرب الذين لا يمكن الحصول على تفاصيل كافية عن تاريخهم، مثل عاد وثمود. العرب العاربة هم العرب المنحدرة من صلب يعرب بن قحطان، وتسمى بالعرب القحطانية. والعرب المستعربة هي العرب المنحدرة من صلب إسماعيل، وتسمى بالعرب العدنانية. أما العرب العاربة فمهدها بلاد اليمن، وقد تشعبت قبائلها فاشتهرت منها قبيلتان حمير وكهلان. أصل العرب المستعربة هو سيدنا إبراهيم عليه السلام، من بلاد العراق من بلدة يقال لها وأر، بالقرب من الكوفة. وقد جاءت الحفريات والتنقيبات بتفاصيل واسعة عن هذه البلدة وعن أسرة إبراهيم عليه السلام، وعن الأحوال الدينية والاجتماعية في تلك البلاد. والمعلوم أن إبراهيم عليه السلام هاجر منها إلى فلسطين، فاتخذها قاعدة لدعوته، وكانت له جولات في أرجاء هذه البلاد. قدم مرة إلى مصر، وقد حاول فرعون مصر كيدا وسوءا بزوجته سارة، لكن الرب رد كيده في نحره. عرف فرعون ما لسارة من الصلة القوية بالله، حتى أخدمها ابنته هاجر، فزوجتها سارة إبراهيم. ورجع إبراهيم إلى فلسطين، ورزق من هاجر بإسماعيل، فغارت سارة، فألجأت إبراهيم إلى نفي هاجر مع ولدها الصغير. فقدم بهما إلى الحجاز، وأسكنهما بواد غير ذي زرع عند البيت المحرم، الذي لم يكن آنذاك إلا مرتفعا من الأرض كالرابية. فوضعهما عند دوحة فوق زمزم، فوضع عندهما جرابا فيه تمر وسقاء فيه ماء، ورجع إلى فلسطين. ولم تمض أيام حتى نفد الزاد والماء، وهناك تفجرت بئر زمزم، فصارت قوتا لهما إلى حين. وجاءت قبيلة يمانية وهي جرهم الثانية، فقطنت مكة بإذن من أم إسماعيل، وكانوا قبل ذلك في الأودية التي بأطراف مكة. وقد كان إبراهيم يرحل إلى مكة بين آونة وأخرى ليطالع أهله، ولا يعلم كم كانت هذه الرحلات، إلا أن المصادر التاريخية الموثوقة حفظت 4 منها. وقد ذكر في سفر التكوين أن إسماعيل كان أكبر من إسحاق ب13 سنة، وسياق القصة يدل على أنها وقعت قبل ميلاد إسحاق، لأن البشارة بإسحاق ذكرت بعد سرد القصة بتمامها. ولما شب إسماعيل وتعلم العربية من جرهم، زوجوه امرأة منهم، وقد ماتت أمه. وجاء إبراهيم مرة بعد زواج إسماعيل زيارة، فلم يجد إسماعيل، فسأل امرأته عنه وعن أحوالهما، فشكت إليه ضيق العيش، فأوصاها أن تقول لإسماعيل أن يغير عتبة بابه. وفهم إسماعيل ما أراد أبوه، فطلق امرأته تلك وتزوج امرأة أخرى، وهي ابنة مضاد كبير جرهم وسيدهم. وجاء إبراهيم مرة أخرى بعد الزواج الثاني، فلم يجد إسماعيل، فرجع إلى فلسطين بعد أن سأل زوجته عنه وعن أحوالهما، فأثنت عليه، فأوصى إلى إسماعيل أن يثبت عتبة بابه. وجاء مرة ثالثة فلقي إسماعيل وهو يبري نبلا قريبا من زمزم، فلما رآه قام إليه، وكان لقاؤهما بعد فترة طويلة من الزمن. وفي هذه المرة بني الكعبة ورفع قواعدها، وأذن إبراهيم في الناس بالحج. وقد رزق إسماعيل من ابنة مضاد 12 ذكرا، وهم نابت وقيدار وأدبئيل ومبشام ومشماع ودوما وميشا وحدد ويتما ويطور ونافيس وقيدما. وتشعبت من هؤلاء 12 قبيلة، سكنت في مكة مدة، وكانت جل معيشتهم التجارة من بلاد اليمن إلى بلاد الشام ومصر، ثم انتشرت هذه القبائل في أرجاء الجزيرة وخارجها. ثم ذهبت ذريتهم في غياهب الزمان، إلا أولاد نابت وقيدار. وقد ازدهرت حضارة أبناء نابت، وهي حضارة الأنباط في شمال الحجاز، وكونوا حكومة قوية، واتخذوا البطراء عاصمة لهم. ولم يكن يستطيع مناوئتهم أحد، حتى جاء الرومان فقضوا عليهم. وقد رجح السيد الندوي بعد البحث
أن ملوك آل غسان وكذلك الأنصار من الأوس والخزرج كانوا من آل نابت بن إسماعيل وبقاياهم في تلك الديار. وأما قيدار ابن إسماعيل فلم يزل أبناؤه بمكة يتناسلون هناك، حتى كان منه عدنان وولده معد، ومنه حفظت العرب العدنانية أنسابها. وعدنان هو الجد 21 في سلسلة النسب النبوي، وقد ورد أنه كان إذا انتسب فبلغ عدنان يمسك ويقول: كذب النسبون. وذهب جمع من العلماء إلى جواز رفع النسب فوق عدنان مضاعفين للحديث، وقالوا إن بين عدنان وبين إبراهيم عليه السلام 40 أبا. وقد تفرقت بطون معد من ولده نزار، فكان لنزار 4 أولاد، تشعبت منهم 4 قبائل عظيمة: أياد وأنمار وربيعة ومضر. وهذان الأخيران هما اللذان كثرت بطونهما واتسعت أفخاذهما، فكان من ربيعة أسد بن ربيعة، وعنزة وعبد القيس، وابن وائل بكر وتغلب وحنيفة. وتشعبت قبائل مضر إلى شعبتين عظيمتين: قيس عيلان وبطون إلياس. فمن قيس عيلان بنو سليم وبنو هوازن وبنو غطفان، ومن غطفان عبس وذبيان وأشجع. ومن إلياس ابن مضر تميم بن مرة وهذيل بن مدركة وبنو أسد بن خزيمة، وبطون كنانة بن خزيمة. ومن كنانة قريش، وهم أولاد فهر بن مالك بن النضر بن كنانة. وانقسمت قريش إلى قبائل شتى، من أشهرها سهم وعدي ومخزوم وتيم وزهرة. وبطون قصي ابن كلاب، وهي عبد الدار بن قصي، وأسد ابن عبد العز ابن قصي، وعبد مناف ابن قصي. وكان من عبد مناف 4 فصائل: عبد شمس ونوفل والمطلب وهاشم. وبيت هاشم هو الذي اصطفى الرب منه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: إن الرب اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من ولد إسماعيل كنانة، واصطفى من بني كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. ولما تكاثر أولاد عدنان تفرقوا في أنحاء شتى من بلاد العرب، متتبعين مواقع المطر ومنابت العشب. كان حكام الجزيرة حين بزغت شمس الإسلام قسمين: قسم منهم ملوك متوجون، لكنهم كانوا في الحقيقة غير مستقلين، وقسم هم رؤساء القبائل والعشائر، ولهم ما للملوك من الحكم والامتياز، ومعظم هؤلاء كانوا على تمام الاستقلال. والملوك المتوجون هم ملوك اليمن، وملوك آل غسان، وملوك الحرة، وما عدا هؤلاء من حكام الجزيرة فلم تكن لهم تيجان. من أقدم الشعوب التي عرفت باليمن من العرب العاربة سبأ، وقد عثر على ذكرهم في الحفريات قبل 25 قرنا قبل الميلاد. ويرجع ازدهار حضارتهم ونفوذ سلطانهم ب11 قرنا قبل الميلاد، وكان ملوكهم يلقبون في هذا الزمن بمكرب سبأ، وكانت عاصمتهم خريبة، التي توجد أنقاضها على مسافة يوم من بلدة مأرب. وفي زمنهم بدأ بناء السد الذي عرف بسد مأرب، والذي له شأن كبير في تاريخ اليمن، ويقال إن سبأ بلغوا من بسط سلطتهم إلى أن اتخذوا المستعمرات في داخل بلاد العرب وخارجها. منذ سنة 650 قبل الميلاد إلى سنة 115 قبل الميلاد، تركوا لقب مكرب وعرفوا بملوك سبأ، واتخذوا مأرب عاصمة لهم بدل خريبة، وتوجد أنقاضها على بعد 60 ميلا من صنعاء. ومنذ سنة 115 قبل الميلاد إلى سنة 300 ميلاديا، غلبت قبيلة حمير على مملكة سبأ، واتخذت بلدة ريدان عاصمة لها بدل مأرب، وتوجد أنقاضها على جبل مدور. وفي هذا العهد بدأ فيهم السقوط والانحطاط، فقد فشلت تجارتهم إلى حد كبير، وذلك لبسط سيطرة الأنباط في شمال الحجاز أولا، ثم لغلبة الرومان على طرق التجارة البحرية، بعد نفوذ سلطانهم على مصر وسوريا وشمالي الحجاز. وهذه العناصر هي التي سببت في تفرق آل قحطان وهجرتهم إلى البلاد الشاسعة.
ومنذ سنة 300 ميلاديا إلى أن دخل الإسلام في اليمن، توالت الاضطرابات والحوادث، وتتابعت الانقلابات والحروب الأهلية التي جعلتهم عرضة للأجانب وقضت على استقلالهم. ففي هذا العهد دخل الرومان في عدن، وبمعونتهم احتلت الأحباش اليمن لأول مرة سنة 340 ميلاديا، مستغلين التنافس بين قبائل همدان وحمير. واستمر احتلالهم إلى سنة 378 ميلاديا، ثم نالت اليمن استقلالها. ولكن بدأت تقع الثلمات في سد مأرب، حتى وقع السيل العظيم الذي ذكره القرآن بسيل العرم في سنة 450 ميلاديا، وكانت هذه الحادثة سببا في خراب العمران وتشتت الشعوب. وفي سنة 523 ميلاديا قاد ذو نواس اليهودي حملة على المسيحيين من أهل نجران، وحاول صرفهم عن المسيحية قسرا. ولما رفضوا خد لهم الأخدود وألقاهم في النيران، وهذا الذي أشار إليه القرآن في سورة البروج. وكان من جراء ذلك توسع النصرانية الناشطة تحت قيادة أباطرة الرومان على بلاد العرب. فقد حرضوا الأحباش وهيئوا لهم الأسطول البحري، فنزل 70,000 جندي من الحبشة، واحتلوا اليمن مرة ثانية بقيادة أرباط سنة 525 ميلاديا. وظل أرباط حاكما من قبل ملك الحبشة حتى اغتاله أبرهة أحد قواد جيشه، وحكم بدله بعد أن يسترضى ملك الحبشة. وأبرهة هذا هو الذي جند الجنود لهدم الكعبة، وعرف هو وجنوده بأصحاب الفيل. وبعد وقعة الفيل استنجد اليمانيون بالفرس، وقاموا بمقاومة الحبشة حتى أجلوهم عن البلاد، ونالوا الاستقلال في سنة 575 ميلاديا بقيادة معد كرب الحميري، واتخذوه ملكا لهم. وقد أبقى معد جمعا من الحبشة يخدمونه ويمشون في ركابه، فاغتالوه ذات يوم، وبموته انقطع الملك عن بيت ذي يزن. وولى كسرى عاملا فارسيا على صنعاء، وجعل اليمن ولاية فارسية. فلم تزل الولاة من الفرس تتعاقب على اليمن، حتى كان آخرهم باذان الذي اعتنق الإسلام سنة 638 ميلاديا، وبإسلامه انتهى نفوذ فارس على بلاد اليمن. كانت الفرس تحكم العراق منذ أن جمع شملهم قورش الكبير، حتى قام الإسكندر المقدوني سنة 326 قبل الميلاد، فهزم ملكهم دار الأول وكسر شوكتهم، وتجزأت بلادهم وتولاها ملوك يعرفون بملوك الطوائف، واستمروا يحكمون البلاد مجزأة إلى سنة 230 ميلاديا. وفي عهد هؤلاء الملوك هاجر القحطانيون واحتلوا جزءا من ريف العراق، ثم لحقهم بعض من هاجر من العدنانيين فزاحموهم حتى سكنوا جزءا من الجزيرة الفراتية. وعادت القوة مرة ثانية إلى الفرس في عهد أردشير، فقد جمع شمل الفرس واستولى على العرب المقيمين على تخوم ملكه، وكان هذا سببا في رحيل قضاعة إلى الشام. وفي عهد أردشير كانت ولاية جذيمة الوضاح على الحيرة وسائر من في بادية العراق والجزيرة من ربيعة ومضر. وكان أردشير يرى أنه يستحيل عليه أن يحكم العرب مباشرة، ويمنعهم من الإغارة على تخوم ملكه، إلا أن يملك عليهم رجلا منهم له عصبة تؤيده وتمنعه. ومن جهة أخرى يمكنه الاستعانة بهم على ملوك الرومان الذين كان يتخوفهم. وبعد موت جذيمة سنة 268 ميلاديا، ولي الحيرة عمرو بن عدي اللخمي، أول ملوك اللخميين في عهد كسرى السبور بن أردشير. ثم لم تزل الملوك من اللخميين تتوالى على الحيرة، حتى ولى الفرس قباذ بن فيروز، وفي عهده ظهر مزدك وقام بالدعوة إلى الإباحية، فتبعه قباذ كما تبعه كثير من رعيته. ثم أرسل قباذ إلى المنذر بن ماء السماء ملك الحيرة يدعوه إلى أن يختار هذا المذهب ويدين به، فأبى عليه حمية وأنفة، فعزله قباذ وولى بدله الحارث بن عمرو الكندي بعد أن أجاب دعوته إلى المذهب المزدكي. وخلف قباذ كسرى أنوشروان وكان يكره هذا المذهب،
فقتل المزدك وكثيرا ممن دان بمذهبه، وأعاد المنذر إلى ولاية الحيرة وطلب الحارث بن عمرو، لكنه أفلت إلى دار كلب فلم يزل فيهم حتى مات. واستمر الملك بعد المنذر بالماء السماء حتى جاء النعمان ابن المنذر، وهو الذي غضب عليه كسرى بسبب وشاية دبرها زيد بن عدي العبادي. وأرسل كسرى إلى النعمان يطلبه، فخرج النعمان سرا حتى نزل على هاني ابن مسعود زعيم آل شيبان، فأودعه أهله وماله ثم توجه إلى كسرى، فحبسه كسرى حتى مات وولى على الحيرة بدله إياس الطائي، وأمره أن يرسل إلى هاني بن مسعود يطلب منه تسليم ما عنده، فأبى ذلك هاني حمية وآذن الملك بالحرب. وكانت بين الفريقين موقعة هائلة عند ذي قار، انتصر فيها بنو شيبان وانهزمت الفرس. وهذا أول يوم انتصرت فيه العرب على العجم، وهو بعد ميلاد الرسول بقليل. وفي سنة 632 ميلاديا عاد الملك إلى آل لخم، فتولى منهم المنذر الملقب بالمعرور، ولم تزد ولايته على 8 أشهر، حتى قدم عليه خالد ابن الوليد بعساكر المسلمين. في العهد الذي ماجت فيه العرب بهجرات القبائل، هاجرت بطون من قضاعة إلى مشارف الشام وسكنت بها، وكانوا من بني سليح بن حلوان، الذين منهم بنو ضجعم بن سليح المعروفون باسم الضجاعمة. فاصطنعهم الرومان ليمنعوا عرب البرية من العبث، وليكونوا عدة ضد الفرس. ثم تعاقب الملك فيهم سنين، ومن أشهر ملوكهم زياد بن الهبولة، ويقدر زمنهم من أوائل القرن الثاني الميلادي إلى نهايته تقريبا. وانتهت ولايتهم بعد قدوم آل غسان الذين غلبوا الضجاعمة، فولتهم الروم ملوكا على عرب الشام. وكانت قاعدتهم دومة الجندل، ولم تزل تتوالى الغساسنة على الشام بصفتهم عمالا لملوك الروم، حتى كانت وقعة اليرموك سنة 13 هجريا، وانقاد للإسلام آخر ملوكهم جبلة بن الأيهم. تولى إسماعيل زعامة مكة وولاية البيت طول حياته، حتى توفي وله 137 سنة. ثم تولى 2 من أبنائه نابت ثم قيدار، ثم تولى أمر مكة بعدهما جدهما مضاد الجرهمي. فانتقلت زعامة مكة إلى جرهم وظلت في أيديهم، وكان لأولاد إسماعيل مركز محترم، ولم يكن لهم من الحكم شيء. ومضت الدهور والأيام ولم يزل أمر أولاد إسماعيل ضئيلا لا يذكر، حتى ضعف أمر جرهم قبيل ظهور بخت نصر، وأخذ نجم عدنان السياسي يتألق في أفق سماء مكة منذ ذلك العصر. وساء أمر جرهم بمكة وضاقت أحوالهم، فظلموا الوافدين إليها واستحلوا مال الكعبة، الأمر الذي كان يغيظ العدنانيين ويثير حفيظتهم. ولما نزلت خزاعة بمر الظهران، ورأت نفور العدنانيين من الجراهمة، استغلت ذلك وقامت بمعونة بكر ابن عبد مناف بمحاربة جرهم، حتى أجلتهم عن مكة واستولت على حكمها في أواسط القرن الثاني للميلاد. ولما خرجت جرهم من مكة سدوا بئر زمزم ودفنوا فيها عدة أشياء، فخرج عمرو بن الحارث الجرهمي بغزالي الكعبة وبحجر الركن الأسود فدفنهما في بئر زمزم، وانطلق هو ومن معه من جرهم إلى اليمن. ويقدر زمن إسماعيل عليه السلام ب20 قرنا قبل الميلاد، فتكون إقامة جرهم في مكة 21 قرنا تقريبا، في حين استمرت ولاية خزاعة على مكة 300 سنة. وفي وقت حكمهم انتشر العدنانيون في نجد وأطراف العراق والبحرين، وبقي بأطراف مكة بطون من قريش، وبيوتات في قومهم من بني كنانة، وليس لهم من أمر مكة ولا البيت الحرام شيء حتى جاء قصي ابن كلاب. ويذكر أن والد قصي مات وهو في حضن أمه، ونكحت أمه رجلا من بني عذرة، فاحتملها إلى بلاده بأطراف الشام. فلما شب قصي رجع إلى مكة، وكان واليها حين ذاك حليل ابن حبشة من خزاعة، فخطب قصي ابنته حبا، فرغب فيه حليل وزوجه. فلما مات حليل قامت حرب بين خزاعة وقريش، أدت إلى تغلب قصي على أمر مكة والبيت،
وهناك 3 روايات في بيان سبب هذه الحرب. أول رواية أن قصيا لما انتشر ولده وكثر ماله وعظم شرفه، رأى أنه أولى بالكعبة وبأمر مكة من خزاعة وبني بكر، فكلم رجالا من قريش وبني كنانة في إخراج خزاعة وبني بكر عن مكة فأجابوه. الثانية أن حليلا أوصى قصيا بالقيام على الكعبة وبأمر مكة. والثالثة أن حليلا أعطى ابنته ولاية البيت، واتخذ أبا غبشان الخزاعي وكيلا لها. فقام أبو غبشان بسدانة الكعبة، فاشترى قصي ولاية البيت من أبي غبشان بزق من الخمر. ولم ترضى خزاعة بهذا البيع وحاولوا منع قصي عن البيت، فجمع قصي رجالا من قريش وبني كنانة أخرج خزاعة من مكة. وكان استيلاء قصي على مكة والبيت في أواسط القرن الخامس للميلاد، وبذلك صارت لقصي ثم لقريش السيادة، وصار هو الرئيس الديني لذلك البيت الذي كانت تفد إليه العرب من جميع أنحاء الجزيرة. وكان لقصي من مظاهر الرياسة والتشريف عدة أمور، أولها رئاسة دار الندوة، ففيها كانوا يتشاورون فيما نزل بهم من جسام الأمور. ثانيا اللواء، فكانت لا تعقد راية الحرب إلا بيده. ثالثا الحجابة، وهو الذي يلي أمر خدمتها وسدانتها. رابعا سقاية الحج، وهي أنهم كانوا يملؤون للحجاج حياضا من الماء، ويحلونها بشيء من التمر والزبيب، فيشرب الناس منها إذا وردوا مكة. خامسا رفادة الحاج، وهي طعام كان يصنع للحج على طريقة الضيافة. وكان قصي قد فرض على قريش خراجا تخرجه في الموسم من أموالها، فيصنع به طعاما للحج، يأكل منه إن لم يكن له سعة ولا زاد. وكان كل ذلك لقصي. وكان ابنه عبد مناف قد شرف وساد في حياته، وكان عبد الدار بكره، فأوصى له بما كان يليه من مصالح قريش، فأعطاه دار الندوة والحجابة واللواء والسقاية والرفادة. وكان قصي لا يخالف ولا يرد عليه شيء صنعه، وكان أمره في حياته وبعد موته كالدين المتبع، فلما هلك أقام بنوه أمره لا نزاع بينهم. ولكن لما هلك عبد مناف نافس أبناؤه بني عمهم عبد الدار في هذه المناصب، وافترقت قريش فرقتين وكاد يكون بينهم قتال، إلا أنهم تداعوا إلى الصلح واقتسموا هذه المناصب، فصارت السقاية والرفادة إلى بني عبد مناف، وبقيت دار الندوة واللواء والحجابة بيد بني عبد الدار. ثم حكم بنو عبد مناف القرعة فيما أصابهم، فخرجت لهاشم ابن عبد مناف، فكان هو الذي يلي السقاية والرفادة طول حياته. فلما مات خلفه أخوه المطلب ابن عبد مناف، وولي بعده عبد المطلب ابن هاشم، وبعده أبناؤه حتى جاء الإسلام والولاية إلى العباس بن عبد المطلب. وكانت قريش شبه دويلة ديمقراطية، وكانت لها من الدوائر والتشكيلات الحكومية ما يشبه في عصرنا هذا دوائر البرلمان. ومن هذه المناصب الإيسار، وهي تولية قداح الأصنام للاستقسام، وكانت في بني جمح. وكذلك تحجير الأموال، أي تنظيم النذور التي تهدى إلى الأصنام، وكذلك فصل الخصومات والمرافقات، وكانت في بني سهم. والشورى كانت في بني أسد. أما الأشناق، وهي نظم الديات والغرامات، فكانت في بني تيم. وكان العقاب وهو حمل اللواء القومي في بني أمية. أما القبة وهي تنظيم المعسكر وقيادة الخيل، فكانت في بني مخزوم. والسفارة في بني عدي. قد سبق لنا أن ذكرنا هجرات القبائل القحطانية والعدنانية، وأن البلاد العربية اقتسمت فيما بينها. فما كان من هذه القبائل بالقرب من الحيرة كانت تبعا لملك العرب بالحيرة، وما كان منها في بادية الشام كانت تبعا للغساسنة، إلا أن هذه التبعية كانت اسمية لا فعلية. وأما ما كان منها في البادية في داخل الجزيرة فكانت حرة مطلقة. وفي الحقيقة كان لهذه القبائل رؤساء تسودهم القبيلة، وكانت القبيلة حكومة مصغرة أساس كيانها السياسي الوحدة العصبية، والمنافع المتبادلة في حماية الأرض ودفع العدوان عنها.
وكانت درجة رؤساء القبائل في قومهم كدرجة الملوك، فكانت القبيلة تبعا لرأي سيدها في السلم والحرب لا تتأخر عنه، وكان له من الحكم والاستبداد بالرأي ما يكون لديكتاتور قوي، حتى أنه كان إذا غضب بعضهم غضب له ألوف من السيوف لا تسأله فيما غضب. وكانت المنافسة في السيادة بين أبناء العم تدعوهم إلى المصانعة بالناس من بذل الندى وإكرام الضيف والحلم وإظهار الشجاعة والدفاع عن الغير، حتى يكسبوا المحامد في أعين الناس، ولا سيما الشعراء الذين كانوا لسان القبيلة في ذلك الزمان، وحتى تسمو درجتهم عن مستوى المنافسين. وكان للرؤساء حقوق خاصة، فكانوا يأخذون من الغنيمة المرباع والصفي والنشيطة والفضول. المرباع هو ربع الغنيمة، والصفي ما يصفيه الرئيس لنفسه قبل القسمة، والنشيطة ما أصاب الرئيس في الطريق قبل أن يصل إلى القوم، والفضول ما فضل من القسمة كالبعير والفرس ونحوهما. الأقطار الثلاثة التي كانت تحكمها العرب كانت حالتها السياسية في تضعضع وانحطاط، فقد كان الناس بين سادة وعبيد أو حكام ومحكومين. فالسادة ولا سيما الأجانب لهم كل الغنائم والعبيد عليهم كل الغرامات. وبعبارة أوضح، إن الرعايا كانت بمثابة مزرعة تورد المحصولات إلى الحكومات فتستخدمها في ملذاتها وشهواتها، أما الناس فالظلم ينحط عليهم من كل جانب، وما في استطاعتهم التذمر والشكوى. فقد كان الحكم استبداديا والحقوق ضائعة مهدورة، والقبائل المجاورة لهذه الأقطار مذبذبون في الأهواء والأغراض، مرة يدخلون في أهل العراق، ومرة يدخلون في أهل الشام. وكانت أحوال القبائل داخل الجزيرة مفككة الأوصال، تغلب عليها المنازعات القبلية والاختلافات العنصرية والدينية، ولم يكن لهم ملك يدعم استقلالهم أو مرجع يرجعون إليه. وأما حكومة الحجاز فقد كانت تنظر إليها العرب نظرة تقدير واحترام، ويرونها سدنة المركز الديني. وكانت تلك الحكومة في الحقيقة خليطا من الصدارة الدنيوية والحكومية والزعامة الدينية، حكمت بين العرب باسم الزعامة الدينية، وحكمت في الحرم بصفتها حكومة تشرف على مصالح الوافدين إلى البيت. وكانت لها من الدوائر والتشكيلات ما يشابه دوائر البرلمان، ولكن هذه الحكومة كانت ضعيفة لا تقدر على حمل العبء كما حدث يوم غزو الأحباش. كان معظم العرب يتبعون دعوة إسماعيل عليه السلام، فكانت تعبد الرب وتوحده وتدين بدينه، حتى جاء عمرو بن لحي رئيس خزاعة، وكان قد نشأ على أمر عظيم من المعروف والصدقة والحرص على أمور الدين، فأحبه الناس ودانوا له ظنا منهم أنه من أكابر العلماء وأفاضل الأولياء. ثم إن عمرو بن لحي سافر إلى الشام مرة، فرآهم يعبدون الأوثان، فاستحسن ذلك وظنه حقا، لأن الشام محل الرسل والكتب. فعاد إلى مكة ومعه هبل وجعله في جوف الكعبة، ودعا أهل مكة إلى الشرك بالله فأجابوه، ثم لم يلبث أهل الحجاز أن تبعوا أهل مكة. ومن أقدم أصنامهم منات، وكانت بالمشلل على ساحل البحر، ثم اتخذوا اللات في الطائف، ثم اتخذوا العز بوادي نخلة، ثم كثر الشرك وكثرت الأوثان في كل بقعة من الحجاز. ويذكر أن عمرو بن لحي كان له قرين من الجن أخبره بأن أصنام قوم نوح مدفونة بجدة، فأتاها وأخرجها ثم أوردها إلى تهامة، فلما جاء الحج دفعها إلى القبائل، فذهبت بها إلى أوطانها، حتى صار في كل بيت صنم. وقد ملأوا المسجد الحرام بالأصنام. ولما فتح الرسول عليه الصلاة والسلام مكة، وجد حول البيت 360 صنما، فجعل يطعنها حتى تساقطت، ثم أمر بها فأخرجت من المسجد وحرقت. وهكذا صار الشرك وعبادة الأصنام أكبر مظهر من مظاهر دين أهل الجاهلية، الذين كانوا يزعمون أنهم على دين إبراهيم. وكانت لهم تقاليد ومراسم في عبادة الأصنام، ابتدع أكثرها عمرو بن لحي، وكانوا يظنون أن ما أحدثه عمرو بن لحي بدعة حسنة.
وكان من مراسم عبادتهم للأصنام أنهم يعكفون عليها ويلتجئون إليها ويهتفون بها ويستغيثونها في الشدائد ويدعونها لحاجاتهم. وكانوا يحجون إليها ويطوفون حولها ويتذللون عندها ويسجدون، وكانوا يتقربون إليها بأنواع من القرابين، فكانوا يذبحون وينحرون لها وبأسمائها. وكان من أنواع التقرب أنهم كانوا يخصون للأصنام شيئا من مأكلهم، وكذلك يخصون لها نصيبا من حرثهم وأنعامهم، وكانت منها البحيرة والسائبة والوصيلة والحامي. البحيرة هي بنت الناقة إذا ولدت 10 إناث ليس بينهن ذكر، تركت فلم يركب ظهرها، ولم يجز وبرها، ولم يشرب لبنها إلا ضيف. وما أنتجت بعد ذلك من أنثى شقت أذنها، ثم تركت مع أمها، فهي البحيرة بنت السائبة. والوصيلة هي الشاة إذا ولدت 10 إناث متتابعات ليس بينهن ذكر. والحامي هو الفحل إذا نتج له 10 إناث متتابعات ليس بينهن ذكر، حمي ظهره فلم يركب ولم يجز وبره، وترك في إبله لا ينتفع منه بغير ذلك. وكانت العرب تستقسم بالأزلام، والزلم هو القدح الذي لا ريش عليه. وكانت الأزلام 3 أنواع، نوع فيه نعم، ونوع فيه لا، وكانوا يستقسمون بها فيما يريدون من العمل نحو السفر والنكاح وأمثالهما. فإن خرج نعم عملوا به، وإن خرج لا أخروه عامه ذلك، حتى يأتوه مرة أخرى. ونوع فيه منكم أو من غيركم أو ملصق، فكانوا إذا شكوا في نسب أحدهم ذهبوا به إلى هبل، فإن خرج منكم كان منهم وسيطا، وإن خرج من غيركم كان حليفا، وإن خرج ملصق فلا نسب ولا حلف له. وكانوا يؤمنون بأخبار الكهنة والعرافين والمنجمين، فالكاهن هو من يتعاطى الإخبار عن الكوائن في المستقبل، ويدعي معرفة الأسرار. ومن الكهنة من يزعم أن له تابعا من الجن يلقي عليه الأخبار، ومنهم من يدعي إدراك الغيب بفهم أعطيه. وأما من يدعي معرفة الأمور بمقدمات وأسباب يستدل بها من كلام من يسأله، فهذا هو العراف. والمنجم من ينظر في النجوم ويحسب سيرها ومواقيتها، ليعلم بها أحوال العالم وحوادثه التي تقع في المستقبل. وكانت فيهم الطيرة وهي التشاؤم بالشيء، وأصله أنهم كانوا يأتون الطير فينفرونه، فإن أخذ ذات اليمين مضوا إلى ما يريدون وعده حسنا، وإن أخذ ذات الشمال انتهوا عن ذلك وتشاءموا. وكانوا يتشاءمون ببعض الأيام والشهور والحيوانات والدور والنساء، والاعتقاد بالعدوى. فكانوا يعتقدون أن المقتول لا يسكن ما لم يؤخذ بثأره، وتصير روحه بومة تطير في الفلوات، فإذا أخذ بثأره سكن واستراح. كان أهل الجاهلية على ذلك، ولكن فيهم بقايا من دين إبراهيم ولم يتركوه كله، مثل تعظيم البيت والطواف به، والحج والعمرة والوقوف بعرفة والمزدلفة وإهداء البدن. ولكنهم ابتدعوا في ذلك أيضا، منها أن قريشا كانوا يقولون نحن بنو إبراهيم وأهل الحرم، وولاة البيت وقاطن مكة، وكانوا يسمون أنفسهم الحمس. فلا ينبغي لأحد منهم أن يخرج من الحرم إلى الحل، فكانوا لا يقفون بعرفة ولا يفيضون منها، وإنما كانوا يفيضون من مزدلفة. كانت ديانة الشرك وعبادة الأوثان والاعتقاد بالأوهام والخرافات ديانة معظم العرب، وقد وجدت اليهودية والمسيحية والمجوسية سبيلا للدخول في ربوع العرب. كان لليهود دوران في جزيرة العرب، الأول هجرتهم في عهد الفتوح البابلية والأشورية في فلسطين، وذلك نشأ بعد تخريب بلادهم وتدمير هيكلهم على يد الملك بختنصر، مما أدى إلى هجرة قسم من اليهود إلى الحجاز وتوطنهم في ربوعها الشمالية. الدور الثاني يبدأ من احتلال الرومان لفلسطين بقيادة بطيطس، ونشأ عن ذلك أن قبائل عديدة من اليهود رحلت إلى الحجاز واستقرت في يثرب وخيبر وتيماء. وانتشرت الديانة اليهودية بين قسم من العرب عن طريق هؤلاء المهاجرين،
وأصبح لها شأن يذكر في الحوادث السياسية التي سبقت ظهور الإسلام. وحينما جاء الإسلام، كانت القبائل اليهودية المشهورة هي خيبر والنضير والمصطلق وقريظة وقينقاع. ودخلت اليهودية في اليمن من قبل تبان أسعد أبي كرب عندما ذهب مقاتلا إلى يثرب واعتنق هناك اليهودية، وجاء بحبرين من بني قريظة إلى اليمن. ولما ولي اليمن بعده ابنه يوسف ذو نواس، هجم على المسيحيين من أهل نجران ودعاهم إلى اعتناق اليهودية، فلما رفضوا خد لهم الأخدود وأحرقهم بالنار. ويقال إن عدد المقتولين ما بين 20 إلى 40 ألفا، وقد أورد القرآن جزءا من هذه القصة في سورة البروج. أما الديانة النصرانية فقد جاءت إلى بلاد العرب عن طريق احتلال الحبشة والرومان، وكان أول احتلال الحبشة لليمن سنة 340 ميلاديا، واستمر إلى سنة 378 ميلاديا. وبالقرب من هذا الزمان دخل رجل زاهد مستجاب الدعوات إلى نجران وكان يسمى فيميون، ودعاهم إلى الدين المسيحي، ورأى أهل نجران من أمارات صدقه وصدق دينه ما لبوا لأجله المسيحية واعتنقوها. ولما احتلت الأحباش اليمن كرد فعل لما فعله ذو نواس، وأخذوا ينشرون الديانة المسيحية بأوفر نشاط وأوسع نطاق، حتى بلغ من نشاطه أن أبرهة بنى كنيسة باليمن كانت تسمى الكعبة اليمانية، وأراد أن يصرف حج العرب إليها ويهدم البيت الحرام بمكة. وقد اعتنق النصرانية العرب الغساسنة وقبائل تغلب لمجاورتهم للرومان، بل قد اعتنقها بعض ملوك الحيرة. أما المجوسية فكان معظمها في العرب الذين كانوا بجوار الفرس، فكانت في عرب العراق وفي البحرين وما أجاورها من منطقة سواحل الخليج العربي، ودان لها رجال من اليمن في زمن الاحتلال الفارسي. أما الصابئية فقد دلت الحفريات في بلاد العراق أنها كانت ديانة قوم إبراهيم الكلدانيين، وقد دان بها كثير من أهل الشام وأهل اليمن. وبعد تتابع الديانات الجديدة من اليهودية والنصرانية، تضعضع بنيان الصابئية وخمد نشاطها، ولكن لم يزل في الناس بقايا من أهل هذه الديانة. كانت في العرب أوساط متنوعة تختلف أحوال بعضها عن بعض، فكانت علاقة الرجل مع أهله في الأشراف على درجة كبيرة من الرقي والتقدم، وكان لها من حرية الإرادة ونفاذ القول القسط الأوفر، وكانت محترمة مصونة تسل دونها السيوف وتراق الدماء. ومع هذا فقد كان الرجل يعتبر بلا نزاع رئيس الأسرة وصاحب الكلمة فيها، وكان ارتباط الرجل بالمرأة بعقد الزواج تحت إشراف أوليائها، ولم يكن من حقها أن تخرج عليهم. بينما كانت هذه حال الأشراف، كان هناك في الأوساط الأخرى أنواع من الاختلاط بين الرجل والمرأة لا نستطيع أن نعبر عنها إلا بالدعارة والمجون والسفاح والفاحشة. كان النكاح في الجاهلية على 4 أنحاء، فكان منها نكاح الناس اليوم، يخطب الرجل إلى الرجل وليته فيصدقها ثم ينكحها. ونكاح الاستبضاع، وهو أن يرسل الرجل امرأته لرجل آخر ليصيبها رغبة في إنجاب الولد. ونكاح آخر يجتمع فيه الرجال دون 10، فيدخلون على المرأة، فإذا حملت ووضعت أرسلت إليهم، فلم يستطع رجل منهم أن يمتنع حتى يجتمعوا عندها، فتقول لهم: قد ولدت وهو ابنك يا فلان، فتسمي من أحبت منهم باسمه، فيلحق به ولدها. ونكاح رابع، يجتمع الناس الكثير فيه فيدخلون على المرأة لا تمتنع ممن جاءها، وهن البغايا، وكن ينصبن على أبوابهن رايات علما لمن أرادهن. وكانت عندهم اجتماعات بين الرجل والمرأة تعقدها شفار السيوف، فكان المتغلب في حروب القبائل يسبي نساء المقهور فيستحلها، ولكن الأولاد الذين تكون هذه أمهم يلحقهم العار مدة حياتهم. وكان من المعروف في أهل الجاهلية أنهم كانوا يعددون بين الزوجات من غير حد، وكانوا يجمعون بين الأختين، وكانوا يتزوجون بزوجة آبائهم إذا طلقوها أو ماتوا عنها.
أما معاملة الرجل مع أخيه وأبناء عمه وعشيرته فقد كانت موطدة قوية، فقد كانوا يعيشون للعصبية القبلية. وكان أساس النظام الاجتماعي هو العصبية الجنسية والرحم، وكانوا يسيرون على المثل السائر: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. إلا أن التنافس في الشرف والسؤدد كثيرا ما كان يفضي إلى الحروب بين القبائل التي كان يجمعها أب واحد، كما نرى ذلك بين الأوس والخزرج، وعبس وذبيان، وبكر وتغلب. أما العلاقة بين القبائل المختلفة فقد كانت مفككة الأوصال تماما، وكانت قواهم متفانية في الحروب. إلا أن الرهبة والوجل من بعض التقاليد والعادات المشتركة ربما كان يخفف من حدتها وصرامتها في بعض الحالات، وكانت الأشهر الحرم رحمة وعونا لهم على حياتهم. أما الحالة الاقتصادية فتبعت الحالة الاجتماعية، ويتضح ذلك إذا نظرنا في طرق معايش العرب. فالتجارة كانت أكبر وسيلة للحصول على حوائج الحياة، والجولة التجارية لا تتيسر إلا إذا ساد الأمن والسلام، وكان ذلك مفقودا في جزيرة العرب إلا في الأشهر الحرم. وأما الصناعة فكانوا أبعد الأمم عنها، ومعظم الصناعات التي كانت توجد في العرب من الحياكة والدباغة وغيرها كانت في أهل اليمن والحيرة ومشارف الشام. ولكن كانت في داخل الجزيرة الزراعة واقتناء الأنعام، وكانت نساء العرب يشتغلن بالغزل. لا ننكر أن أهل الجاهلية كانت فيهم من الرذائل ما ينكرها العقل السليم، ولكن كانت فيهم من الأخلاق الفاضلة المحمودة الكثير. فمن تلك الأخلاق الكرم، فقد كانوا يتبارون في ذلك ويفتخرون به. ومن تلك الأخلاق الوفاء بالعهد، فقد كان العهد عندهم دينا يتمسكون به، ويستهينون في سبيله قتل أولادهم وتخريب ديارهم. وكذلك عزة النفس وعدم القبول بالضيم، وكان من نتائج هذا فرط الشجاعة وشدة الغيرة وسرعة الانفعال. وكان من أخلاقهم أيضا المضي في العزائم، فإذا عزموا على شيء يرون فيه المجد والافتخار لا يصرفهم عنه صارف، بل كانوا يخاطرون بأنفسهم في سبيله. والحلم والأنات كانت فيهم، فكانوا يتمدحون بها، إلا أنها كانت فيهم عزيزة الوجود لفرط شجاعتهم وسرعة إقدامهم على القتال. نرى أن هذه الأخلاق الثمينة كانت سببا في اختيارهم لحمل عبء الرسالة العامة وقيادة الأمة الإنسانية والمجتمع البشري. لأن هذه الأخلاق وإن كان بعضها يفضي إلى الشر، إلا أنها كانت في نفسها أخلاقا ثمينة تدر المنافع العامة للمجتمع البشري بعد شيء من الإصلاح، وهذا الذي فعله الإسلام.